عسلامة، شنو حوالكم؟ اليوم جيتكم في فيديو جديد، في فلوج جديد. كما تشوفوا مانيش في الدار، ما باش نحضر ايفنت اسمه لاجيل تور. دونك ديجا حضرت له في en 2019 مي بيسكو الكورونا دونك اخر ديجا ايديسيون سيتي en 2019. كيما اسمه اجيل تور باش يعملوا دي كونفيرونس دي اتولي على لاجيليتي، سكرام، كانبان، الحاجات هذوكم الكل. كومون سو كومبورتي دون اون انتربريز، كيفاش تكون عنصر فعال. ان فيت الكونسيبت انه فما بليزيور كونفيرونس، فما بليزيور سال، وانت تختار شنو تحب البلانينغ نتاع الجورني نتاعك. دونك حضرت انا البلانينغ نتاع النهار نتاعي اليوم. كي العاده خلطت بكري على الاخر خاطر البلاصه ما نعرفهاش بالكدا واول مره نسوق لها، دونك جو بريفير نقوم بكري. ديجا قمت من 4 نتاع الصباح كي تبدا عندي هكا حاجه مهمه ونبدا اكسيتي باش نجيها وكل، ديما نقوم بكري على الاخر. وتوا 8 ودرجين، دونك قاعده في الباركينغ ميم با نعرف اسكو الباركينغ هذايا بيون ولا مش بيون. نزلت على فلسه دخلت حاسيلو. بالنسبه اللي انتريسي لي زيديسيون جايين، دونك لاجيل تور بالنسبه لاكس مارسي يصير في غاردان. تنحط لكم اللين تاع ليفان، توت لي انفورماسيون تنحطهم لكم في البار دانفو، هكاك توليو تنجموا تدخلوا. الحاجه الباهيه انه غراتوي، دونك لاكسي غراتوي. هذه الحاجه الطياره على الاخر. بتيتخ لانكونفينيون الوحيده اللي راه انه ديما يعملوه في وسط الجمعه. دونك اذا كاين لونتربريز نتاعك ياسر اوفيرت للحاجات هذوما، بتيتخ لازمك تبوزي جور دو كونجي. نورمالمون باش نعدي نهار كامل لهنا، مانيش باش نروح. جبت كاسكروتي فازيتي كل، دونك نورمالمون باش نعديو نهاير لهنا. حاجه اخرى فرد مره نقولها لكم، اللي انا جيت وحدي، دونك مانيش باش نسوسيابيليزيو برشا تاع اليوم، على خاطر الحقيقه صعيبه عليا انا ليكزارسيس هذا نتاع باش نمشي للعباد ونقول لهم السلام اسمي ناديه درا شنو، ما نجمش نعملها. الحقيقه ما يقلقنيش برشا اني نحضر دي ايفنت وحدي، نورمال معناها. ليديسيون 2019 حضرت مع ان كوليك، ليديسيون دي باش نحضر وحدي وهكاك نجم نبروفيتي اكثر باش نصور حاجات ونحكي لكم. في ليفنت هذا فما دي اتولي وفما دي كونفيرونس. نورمالمون الصباح انا باش نحضر في اتولي. الاتولي الاولاني اسمه كوشمار اون كويزين سكرامبون. دونك كيما في بيكم احنا باسكولينا على سكرامبون، كنا نخدمو سكرام ومن بعد زدنا تابلو كامبون، دونك ولا سكرامبون. سا مانتيريس باش نعرف عليه اكثر حاجات، خاطر الحقيقه جوست قريت وتعلمت سور لو تا، بوتيتر مانيش قاعدين نعملوا في لي بون براتيك وكل. دونك سا مانتيريس اني نحضر في هذيا سكرامبون. جينيرالمون لي زاتولي يحطوكم مع عباد، دونك تتعرف على عباد وكل شيء. فوالا دونك نخليكم توا باش نمشي ندخل. ا توت الور. حاسيلو نمشي، مانيش متاكده اصلا اللي انا في البلاصه الصحيحه، دونك مش عارفه حتروحي حتشوف الكرهبه لهني. فما عليلش فما عليلش. اسمعي نوريكم، بارامون غلطت في البلاصه، جيت الرحبه نتاع غنم. مش فاهمه، الدنيا سقنطري بارده مش نورمال. خلينا نوريكم العليلش. شقولكم محليها. دوكو ما قلت لكمش بالكدا، دونك في غاردان مي في ليكول ديمي نتاع غاردان. تنحط لكم كيما قلت لكم، تنحط لكم كل شيء في الغاردان فوق. اي ندخلوا من بعد العباد كنت تهزر لي، اي ندخلوا من بعد نوريكم. تشيس.
fait نحيت الميكرو خاطر يجي مشلق على الاخر. سينو فما دي ستوند تاع دي سوسيتي دو سيرفيس وكل هما لي سبونسور. نحطوكم الليست نتاع لي سبونسور نتاع لا جيل تور. بريف. Oui, bonjour à tous. Comme chaque année, depuis 2015, j'ai compté, on a le grand plaisir de vous accueillir sur notre campus. Alors cette année, petite nouveauté, vous aurez un stand de l'école là, voilà, avec Nadia qui sera là aux pauses. Voilà. Pour vous expliquer, on ouvre une formation sur objets connectés et enfin, sécurisation des objets connectés. Surtout, profitez bien de cette journée, apprenez plein de choses, discutez, découvrez et j'espère que voilà, ça vous aura bien plu. Je vous souhaite à tous une bonne journée, début des confs à 9h30 si je me rappelle bien, si je ne me suis pas trompé. Donc voilà, bonne journée à tous. Alors, حسيت ما لقيتش بلاصه باش نحكي فيها، لقيت توا بلاصه ترانكيل شويه دونك توا باش ندخل البانيك اون كويزين هذيك نتاع سكرومبون. حسيلو بديت تتعب وكلهم يعرفوا بعضهم، حسيلو تحسها درا كيفاش الحكايه. وكاهو شفت وريتكم صورت لكم البوفيه، حسيلو مش نورمال في برشا حاجات خديت كان كعبه كرواسون كاهو. وتوا باش ندخل. الحقيقه ما في باليش اللي انا باش نكون جيني اسو بوان باش نتصور خاطر العباد تغزرلي بالميكرو هذه مش نلقى على الاخر انه نصور، فهمت؟ هما ما عندهمش حتى مشكل، مي انا نتقلق كي العباد تغزرلي. لقيت بلاصه اللي هنا فارغه، كنت قاعده فارغه تو نجي فيها بعد نحكيو. Salut. Alors مازلت كي كملت شو اسمه الاتولي نتاع سكرومبون طيارة على الاخر، عجبني مش نورمال. صورت لكم شويه في وسطه مش نورمال، في بدلوه حاسيل وكل. دونك خديت ان بتي سناك و توا عندي في البروغرام لي ريجيم نتاع لاجيليتي ولا شنو نسيت اسمه بالضبط. Franchement, l'atelier le cauchemar en cuisine, la panique en cuisine, نعطيه genre 10 sur 10. تعاونك باش تفهم كيفاش لو سكرومبون يخدم، كيفاش tu priorises les tâches ou parce qu'en fait
انت تبدا تخدم في بلا، هما عملوها فاست جسدوها بفازه نتاع دي بلا، انت تبدا تحضر في لي بلا وهما يجيبوا لك دي بلا اخرين. زعما فما فيليب اتش بيس تحسيلو اللي يعرف شو اسمها شيف، شنو اسمها نسيت اسمها البرنامج تنحطه لكم. حسيلو فرانشمون ياسر تحفونا. اون ايتي اون ايكيب دو 5 بيرسون، دونك فما ان بي او، ان سكرام ماستر و 3 رياليزاتور. انا اخترت اني نكون رياليزاتور وفي الاخر ليكيب نتاعنا ربحت. دونك فوالا، من بعد يعطيوك عرفت من الاول ما يحكيولكش جمله على الكومبون، معناها حتى اذا كان ما عندكش دي نوسيون على الكومبون سي با غراف، من بعد يفسرولك اكثر حاجات. الحاجه اللي تضحك انه حضرت مع واحد اسمه فيليب هذايا، حضرت معاه في سيريوس جيم en 2019، حضرت معاه في لاجيل تور وفي نفس ليكيب، والمره هذه بزهر جينا فرد ليكيب زاده. حاسيلو il existe une seule meilleure décision. Je sais à l'avance le résultat d'une décision, je sais si c'est une bonne ou une mauvaise décision. وسالو. الوغ خرجت لبرا خاطر جبت ساندويتشات نتاعي، جبت سناك ودابا زعما باش نفطر. كمان في الكونفيرونس تحكونا على الاخر عجبتني، اسمها اريتي لي ريجيم اجيل سا نو فونكسيون با، نحكي لكم عليها اكثر مره اخرى. ومن بعد فما 3 كونفيرونس نورمالمون. فوالا الدنيا باردة على الاخر. الحاجه الباهيه انه فما برشا عباد جاو، مفماش كان دي ديفلوبور، فما دي بي او، دي شيف دونتربريز، برشا عباد حسيلو. فما دي زونتربريز كاريمون دي ريكروتي وكل. فرانشمون سي انتيريسون. فما دي ديمو، فما برشا حاجات. سكي بيان سي كو خلصت. سكي بيان سي كو لي يعني حتى اور دو اور كونفيرونس تنجم تمشي وتحكي مع لي كوتش وكل. دونك توا الفرش اللي حضرت فيها فرانشمون في الكونسيبت ياسر عجبتني. ان فيت المراه اسمها ايمي، نحط لكم اللين تاع لينكدين نتاعها كان تحبوا تمشيو تشوفوها. فرانشمون ياسر تحكونا في لابروش كيفاش نقربوا لاجيليتي دورابل، دوراجيليتي كيفاش قربتها للي ريجيم. كان نخرج بجمله واحده من الكونفيرونس هذه، il faut inciter les collaborateurs الكل pour le changement collectif ou les accompagner في les changements individuels نتاع كل واحد. دونك فوالا هذه شنو خرجت. ما قيدتش برشا حاجات، حسيلو قلصت تعرفش ظهرها يركح نعش ظهرها ولي. فما بوفي كبير على الاخر، مي شكيت اسكو اللحم مش اللحم، بور مش بور، اون سون فو اسكو ساعه فيجيتيريان ولا. فما اصل بوفي نتاع دي نوي سوتي وفازيت ووك معناها وكل. مي الحقيقه شفت اللحم وكل قلت اسمع انا حضرت كسكروتي، دونك جي بريفيري ناكل كسكروتي وجبت سناك زيدا. فوالا جيتي با المره الجايه كيما عادتكم. شوفوا يديا ما حطيتش الميكرو، خليها نقعد نحكي اصلا مش نحكي. ما عادش قداش من ديجري، ما نقول ناقص 27. حقا باش نوريكم. ان فيت ماني قلت لكم فما دي ستون اي دوكو يعطيوكم دي غوديز وكل. في لاجيل دومي تور 2019 لاجيل تور 2019 عطاونا وقتها توت باك ومعاها فازيت. المرة هذيك عطاونا الوغ نوريكم فما فازة ضحك على donc d'emploi. Posez le canard en évidence sur la table, fixez le canard dans les yeux, formulez clairement votre question à voix haute sans quitter le canard des yeux, attendez. Si aucune réponse ne vous vient à l'esprit, reprenez à l'étape 3 en formulant autrement. به باش نجرب دو به ها هو الكنار حطيته باش نحطو قدامي. شنو السؤال اللي اسكو انا طفله باهيه؟ نو اتون خلاص. به كيفاش نجم نكون une meilleure version de moi-même.
فماش ريبونس. باهي كيفاش نجم نحسن من روحي باش نكون اون فيرسيون ميور دو موا ميم. فماش ريبونس. كيفاش تنجم تطور روحك؟ خردها البطاطا ونجربها في الدار، حكيتها في راحة مي عجبتني لابروش. قلتلو اهو البلا اللي عندهم بالسيف، قال لي الراجل حشمني على روحي. قلت صح بس يحطوا فوقه اللحم هما مي فوالا. انا قلت له يزي ديجا هكا سي بون ميرسي حسيلو. الوغ توا باش ندخل الوحده اللي بعدها. الحقيقه ما عجبتنيش برشا الكونفيرونس اللي دخلت لها توا، ديجا هزني النوم نحس في راسي هزين والله. دونك توا جوست باش ندخل الكونفيرونس هذي. à tout à l'heure. Eh ben, bonjour tout le monde. Comment est-ce que vous vous sentez? Vous avez besoin de vous énergiser un petit peu ou pas? D'accord, d'accord. Non, mais c'était s'il y avait besoin de danser un petit peu, vous pouvez. Hein. Généralement, tous mes ateliers en ligne, je les démarre comme ça en musique. Vous avez déjà expérimenté? Non. Je vous expérimenter. La musique du moment. Alors là, je vois samba. Et là, il faut vraiment donner en mode. On est en Amérique du Sud. Ou alors, la petite musique du moment, qui c'est presque locale. C'est celle-là. Alors, l'idée, c'est de se lever, du coup, et de bouger votre corps pour vous sentir bien. Ce matin, allez. Et je plaisante pas quand je vous dis que je démarre quasiment toutes mes vidéoconférences comme ça. Salut. Alors كملت الوحدة الكونفيرونس قبل الأخرى تحكي على التي بي سي. نسيت حاسيلو تيوري دي بولي درا شنو حاسيلو نيرف فاغ اسمه حاسيلو. فرانشمون ياسر تحفونة عجبتني على الآخر. دايوغ خممت باش نعملها فيديو تالمون عجبتني. و فوالا دونك فرانشمون سيتي بيان. الوغ نتاع ماضي ساعتين ما عجبتنيش برشا خاطرني رقدت حسيلو حشمت على روحي عينيا تسكرت. ولا توا فما بوز نتاع 30 مينوت ومن بعد نمشي للاخرين. فوالا دونك العباد كنت تغزر لي ابخي. زدت الحقيقه مازلت ما استانستش بالكدا. لازمني نعاود روحي انه نعمل دي فلوج والعباد باش تغزر خاطر هكا ولا هكا. مي الحقيقه صعيبه اكزرسيس صعيب على الاخر خاطر انا ديجا كان جي عندي ان بوفوار نكون ترانسبارونت معناها ما يشوفونيش العباد. مي هكا الحقيقه خرجت من الزون دو كونفور نتاعي. مي سي امبورطون زيد انك تخرج من الزون دو كونفور نتاعك باش تنجم تقدم. دونك سي با غراف. فرانشمون ليكول مزيانه على الاخر حسيتها. عرفت فيها كادر، عرفت ريتو هنا طويل وفازيل ديجا كلها باللار محلاها بصحالهم اللي يقراو لهنا. مي بون ابارامون بارده على الاخر. فما واحد من لي كوتش قال كي سبه ما فماش ثلج حاسيلو. دونك فوالا نوريكم شويه نعمل بكم دوره. لا ما شفتهمش هذوما. انا ناخذوا حاجه شنو تحبوا؟ ماذا بيا حاجة نشربها هنا. ها فما نجي نشوفوا حاجة نشربها المحل. منحبهمش انا هيدم زيد. بتيت فما شوكولا شو هاتو. لي شوكولا فوالا بون اون برون سا.
les individus et leur interaction plus que les processus et les outils. Alors, vous savez ce qu'on nous apprend à l'école? Le français, les maths, les trucs chauds, quoi. Bon, c'est chiant, mais ça nous permet d'avoir un travail. Parce que ce travail-là, ça, on ne l'apprend pas à l'école. Alors, c'est les compétences techniques et le savoir-être. Et qui sommes-nous? Et quels sont nos super pouvoirs agiles? Alors, je vais vous donner mon expertise d'enfant, c'est pour ça que vous m'avez fait venir ici, parce que je crois que je suis toujours un enfant. Pour vous citer ce proverbe que vous, je pense, connaissez, toutes les grandes personnes ont d'abord été des enfants, mais peu d'entre elles s'en souviennent. C'est de Antoine Saint-Exupéry, Le Petit Prince. Mais mon ami Henri Beaumont avait une petite variante à ce proverbe. Et du coup, je vais vous la dire aujourd'hui. C'est que les adultes ne sont que des enfants d'expérience. Les adultes ne sont que des enfants d'expérience. Du coup, pour la fin de cette conférence, je vais vous demander de reprendre votre âme d'enfant pour pouvoir être pleinement agile. Voilà, كملت يا l'école كملت حسيلو توا. Franchement, الوحدة الكونفيرونس الاخرى ضحك على الاخر. طفل عمره 9 سنين عملها. Et en plus معناها vraiment حسيتو انسبيرون على الاخر. طفل صغير مي لا فاسون اللي يشوف بها والبيرسيبسيون نتاعو تاع لاجيليتي وكل تخليك تخمم في برشا حاجات. en plus l'aisance اللي عنده باش يحكي قدام قداش من عبد. سي سا ان فيت لانسوسيونس نتاع لونفون، انك ما يهمكش من اللي شاك كما هو قال. دونك هذه هي اللي انا نبدا نخمم ونزم وكنت غير كل فات اني نصور توا قعدت نخمم شنو يقولوا عليا العباد ولا شنو فهمت. دونك فرانشمون ديبلوكيت فيا فازة هذه معناها الكونفيرونس اللي حسيتها ديبلوكيت فيا فازة انه هو طفل عمره 9 سنين يعلم فينا في الاجيليتي. احنا كما قال هو vous les adultes يسون فو معناها ما يهموش ساعات ينسى كلام. هذه شنو خرجت منها انا الكونفيرونس. سي فري كو فما برشا دي نوسيون تعرفوني نحكي عليهم باش ندير نعملو عليهم دي ريشيرش. فما حاجات نعرفهم وحاجات ما نعرفهمش مي باش نعمل عليهم دي ريشيرش. Ou voilà, donc franchement c'était bien l'Agile Tour. فما juste الكونفيرونس نتاع ماضي ساعتين ما ثلاثة. je sais pas إذا كان هي خايبة مش خايبة، إذا كان هي ماهيش انتريسونت بالنسبة ليا وإلا أنا رقدت. فرانشمون كي نصوروني هما المشكلة قاعدين يصوروا في الكونفيرونس. كي نلقاها الكونفيرونس ونشوف روحي هكا نبعث نحط هيكم خاطر فرانشمون ضحك على هكا راسي يعمل راه في الاخر حشمت على روحي. ما جيني النوم ما فهمتش بي وقت نوم ماضي ساعتين اون بلوس كليت ضربت قد شبعت بالكدا الحمد لله. ومن بعد قالوا لي اجيل وما نعرفش ما نجيل ولا اجيل حسيلو. نورمالمون باش نكلوتوري الفلوق لهنا. اذا كان عجبتكم الفيديو اعملوا لي لايك وعملوا لي سبسكرايب هكاك تزيدوا تشجعوني باش نعمل اكثر فيديوهات. وان شاء الله تعجبكم الفيديو بقدرة ربي باش نحضر دي فيديو على لاجيل تور هذيا. شنو هو الحاجات اللي فهمتهم، شنو هما الحاجات اللي تعلمتهم، الحاجات اللي نعرفهم وبتيتر نتوما يجموا يكونوا لكم ان بونوس ولا ان بلس. دونك ان شاء الله تنحضر اون فيديو ويلزمها تكون معناها توا نعملها خاطر سينون بعد ننسى مديني اشو هكا يلزمني نقيد لي نوت اللي عندي. فوالا وكهو وانا توا ما بقى لي كي نقول لكم تشاو.